اهلا وسهلا. نبداو. أول من فسر القرآن جزائري. أول، استغفر الله العظيم. أول مفسر للقرآن الكريم هو جزائري الأصل. استغفر الله العظيم يا رب. واحد شرح البخاري جزائري. يا اهل الجزائر، الاول اللي شرح صحيح البخاري وليد بلادكم. عباد الله وعباد الله عباد الله شدوني. أول من شرح صحيح البخاري ينجهل جزائري. جميع الأنبياء والمرسلين كانوا من أصل جزائري. جزائري. أول من كتب في علم القراءات الهذلي البسكري جزائري. جزائري. السيد أدولف هتلر لم يكن إلا جزائري من بلاد القبائل. جزائري. سألوا داعية في حصة تلفزيونية، قيل له: أي البلدان تتمنى أن تقضي حياتك ثم تدفن فيها؟ قال: المدينة المنورة والجزائر المنورة. قطعه المذيع، قالوا: المدينة المنورة نعرفها، الجزائر المنورة؟ قالوا: ألا تعلم أن بقطرة كل دم شهيد هناك نور يصعد من الأرض إلى السماء؟ أنت رئيس حكومة الجزائر المنورة. إيه هذا يا مؤمن. لأن إبراهيم كان من هاران وهران. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي، ايه الحلاوه دي. باللي السور تاع تلمسان تما تلاقى النبي موسى عليه الصلاة والسلام مع النبي الخضر. هذا الغلام اللي كان مع سيدنا موسى عليه السلام أصبح نبيا، مدفون عندكم يا جزائريين. جزائري. في الإسلام أول مسجد بني في الجزائر مسجد المهاجر أبي دينار. جزائري اللي كيبان لي الدراري راه تيبان لي كلشي مقرقب.